شوفوا الشقة ديال شازيل، مسبق ليها الطبلة هي الاولى، المسيح هو الاول. شازيل، لا راه المسيح هو الاخر. المهم ماشي مشكل، كنخليه يدير خاطره، نخليه على خاطره يدير داكشي اللي كيعرف، كنبقى نعلموه هكا شوية شوية. السلام عليكم أصدقائي، صباح الخير عليكم بتوقيتي من الهند. هذا الصباح ديال الحد عندي تقريبا دابا شي 10 ديال الصباح، ما صبحاش نعسه واخا الحد، بما انني كنتفكر بان تبعني شحال من حاجة، خاصني نجبد الحوايج ديال البرد نرجعهم لان صافي بدا كيسخن عندنا الحال هنا. ان شاء الله جاي العيد، باقي العيد يعني على الابواب، تا هو خاصو التخمال ديالو. اليوم الحد كيتجمع الصابون، ممكن تكون شحال من حاجة، فالواحد غير يعني يحيد العكز عليه وينوض يبدا هداك الشيء اللي تابعو. تنتوما اللي كنتو كتتفرجوا في هذا الفيديو هذا، ربما نقدر نحفزكم ونقول لكم غير نوضوا وما تفكروش بزاف، نوضوا وبداو في الشغلات ديالكم بشوية بشوية، ما حد باقي الوقت. العيد باقي ليه تقريبا واحد 10 ايام ولا فيه 8 ايام 10 ايام، ما عارفاش بالضبط. وصراحة رمضان ما سخيناش فيه، ولكن هذه هي الحياة، الوقت دغيا كدوز. المهم اختكم هيا بدات اليوم كدير شوية في ال ménage، كنحاول ندير كيف ما قلت لكم قبل شوية لان ما عنديش الوقت، عندي بحال هكا غير الحد هو اللي كيمكن ليا ندير فيها هاد ال grand ménage وندخل يعني نمشي نجبد القناة. فاليوم حاولت شوية ندير ننظف نوجد شوية للعيد. بديت بهاد الصالون هذا، وكيف ما كتشوفوا بديت كنخملها. نتوما شوفوا دغيا دغيا دغيا، الغبرة دغيا، غير قبل رمضان، هادشي كامل كنت نظفتو هذا، وليني دابا ركعتو مع رمضان حتى هي كتكون فيه الروينه بزاف. باقا الكوزينة حتى هي كترون، كتولي قبل رمضان كنديروها كنخملوها، ومن بعد رمضان تعاود ترجع يعني مضوبله في 3 ولا 4. ايوا المهم هذه هي الحياة. هادشي هو اللي كيخلينا مشغولين في هاد الحياة، فخصنا نديروه بحب وما نفكروش فيه بزاف وما يعيناش، نديروه بشوية بشوية، الواحد يدير على قد صحته ويتسارح. المهم كيف ما كتشوفوا معايا انا اليوم صبحت، انا في الحد كنعطي المهام، فهمتي، ولو انني انا كندير واحد 90%، ولكن غير هذيك 10% كل واحد كنقول ليه شنو دير شنو غدير. عرفتي راه واخا تكون معاونة غير قليله راه بعدا كتعاونك كيف ما كان الحال، راه كتعاونك. كنعطيهم المهام، كنقول شازيل دير شي حاجة، راجلي حتى هو كيدير، حتى هو كيعاونني في شي حاجة، ضروري اي عوين راه كينفع. هداكشي باش شفتو شازيل حتى هو كيصبح كيحاول يجمع بيتو، نبغي نعطيه هذيك العادة باش حتى هو يتعلم انه يجمع الاغراض ديالو، ينظف الحوايج ديالو، يطويهم، يرجعهم للماريو، واخا ما يديرهمش perfect، يعني ضروري انا كنبقى نعاود من وراه وما يشوفنيش كنعاود من وراه، ولكن بشوية بشوية هو غادي يولي كيتعلم ويعرف بان هذيك المسؤولية ديالو هو. المهم هكا كنديروا الوليدات كنعلموهم المسؤولية ديالهم، يعني ماشي كلشي على الوالدين، حتى هما عندهم مسؤولية ديالهم. دابا بداو كيكبروا خاصهم حتى هما يعاونوا، سواء بنت ولا ولد، كلشي خاصو يتعلم يعاون. وهذه المهمة اللي غالبا كيتكلف بها راجلي هي البالكون، كي تينظفو حتى هو وكيغسلو. وهنا البنات يلاه فقت من بعد ما ساليت ال ménage في الصباح، ما بقيت صورت معكم، مشيت ضربتها بواحد النعسه لانني ما نعساش البارح في الليل نهائي، ما نعسه حتى الفجر. عرفتوا هاد الايام هاد العشر الاواخر كيكون فيها شوية العبادة وهذا، فما نعست البارح حتى الفجر وفقت بكري صافي. ملي ساليت ال ménage طحت صافي، ما بقيتش قدرت نهائيا حتى لدابا. يلاه فقت باش غادي نخرجوا. البنات باقا لينا تقريبا نص ساعة للمغرب. دابا غادي نخرجوا نفطروا على برا. شوفوا على جو شحال زوين صراحة. رمضان والله ما كنسخاش به، ما غاديش نسخا به، واخا صراحة عيينا وهذا، ولكن واخا هكاك الجو ديالو تيبقى مميز والله. Not so dark. Not yet. جاك الجوع، جاك الجوع بزاف. يلا يلا، اليوم شاز صايم هيا معانا شوية، حيت اليوم درنا ال ménage، شقا معنا شوية، شقيتي شوية هذوك les tâches، داك الشيء اللي خاصك ديرو ما درتيهش. علاش؟ حيت اليوم صايم، قلت انا ماشي مشكل. هذا هو ده. قلت لكم البنات اليوم ما نقدرش اصلا كنت معوله اننا اليوم غادي نفطروا على برا. صافي عييت، اول مرة غادي نخرجوا نفطروا في رمضان كامل، اول مرة غادي نخرجوا نفطروا على برا. كنا زعما كنا دايرين معولين اننا كل حد غادي نخرجوا غادي نفطروا على برا، ولكن صراحة ما كنعيا. At the floor and take the seats and Play. Okay, where? It is done. Iftar is done. Where? 6:48. Sure. جبت معايا التمر الجازل وسالينا حنايا باش كنفرقوا الصيام. وهذا هو فطورنا اليوم. انا خديت هذا البرياني، تيعجبني البرياني ديالهم، برياني. وهذا الاكل البنجابي، هذا الاكل لذيذ. نقول لكم هذا الاكل شحال زوين لذيذ وما حارش بزاف، البنجاب ما كيحرش بزاف. وهذا الخبيز. شازل خدا برجر باقي ما وصلوش الحبيب ديالي. Beef is coming. Yes, everything. You remember that. It will be very tasty. They have put high quality chicken in it. Papa has changed your And Shazil, take your shake. شازل you.